على كيفك يا علاء. قلق لي ود امه بايده للدكتور. نعم صح. ركض المنظنك والعيشه لاحقته، خوف المنطلب لمن يطب بسوق. نعم. هضم زلمة يتعير من اهل مرته، وجع اول صواب بغرفه التعذيب، احساس التنوخذ قدامه صاحبته. عطش عبد الله بس لحسين مو للماي، مشهد للضلع والخيل ساحقته. فشل شيخ مضيف الوادم يكذبوه، قهر ذاك اللي ينام ومن لثق بخته. حيرة كاتل ما يدري وين يروح، عيون المايق على الظالم من حصته. عار اللي ينطبه لقبال اللي يدفعون، بكل ما تنحكي على الناس سالفته. هذن كلهن عشتهن من كنت وياي، هذن كلهن ولك انت.